بالنسبه لي هذا فرحه كبيره ونصر، حيت حنا تيقين صاحبنا وتيقين سعد مجرد، والحمد لله زاد اكد لنا بان هادشي كلشي غير هضره خاويه. حنا فرحان لخروج سعد ونشوفوا ان شاء الله سعد جديد عاوتاني مع سعد. اللي بغى يقول يقول، واللي بغى يهضر يهضر. انا ما داكشي تيدخل ليا من هنا وتخرج من هنا، تسوق حتى شي واحد. انا السحبه ديالي بيني وبين صاحبي مبينيش باش نوريها لشي واحد. ما نفكروش شي هضروا فاش كنا في الاول بادين ما عندنا والو، هضروا تابان فلان وبان فلان، عاد بدا الناس بداو تيهضروا. دا ستوكين.